شفنا شنو غادي يوقع. يعني بعد وصلنا يعني الانسان ما يديرش ثقة يعني في صحاب الحديد اللي قدامه. يعني السيد مول الطوموبيل بغى يحبس وما دار لا signal لا ضوء لا والو، شنو غادي يسببنا في المشكل؟ الحمد لله غيسببنا في المشكل ان شاء الله. يعني ماشي بشوية، والفرامل ما عنديش، يعني الفرامل الخلفية ما عنديش. يعني كما كتشوفوا يعني حادثه يعني خفيفة، يعني حتى التليفون كان كيصور طار من الجيب وجا امام الدراجة النارية، والحمد لله ما وقع حتى شي باس. ما وقع حتى شي باس الحمد لله. يعني وصلنا في القنطرة الجديدة اتجاه ديال تاونات، يعني ديال بني وليد، ما بين تاونات وبني وليد. انت اتجاه ديال بوعاده. انتم بعد قليل يعني غادي تشوفوا يعني الحادثة البسيطة اللي وقعت، يعني كان السبب ديالها مول السيارة اللي امامي. ها انتم يعني الله يجعل السلامة والله يحضر السلامة. انتم كتشوفوا شي باش ما كان التليفون طار وبقى كيصور السماء والسحاب. ها انتم يعني شو شحال تنزلت انا ونط ويعني وهزت التليفون. انتم غادي نهز التليفون الله يجعل السلامة. انتم يعني غادي نهز التليفون في اتجاه ديال القنطرة. مول السيارة الحمراء هو هذاك اللي دار المشكل، يعني مول السيارة الحمراء هو اللي دار المشكل. يعني الحمد لله كانت يعني الحادثة بسيطة، ويعني تحذير للناس اللي فيمشيو غير بشوية، لان كون السرعة كبيرة كنت غادي نمشي، لان فرانيت بال pneu الاولى. وانا نقول لك يعني ال frein بال pneu الاولى ما صلحش. الله يجعل السلامة للجميع، وشكرا اعزائي المشاهدين على حسن السلامة، والله يجعل السلامة للجميع.